واش الشخير ممكن يكون سبب في السكتة القلبية دكتورة؟ الوغ تيتسبب في السكتة القلبية، تيتسبب في لي زاكسيدون فاسكولير سيريبرو، يعني ديال الدماغ، يعني تكون سكتة دماغية. تيتسبب بزاف ديال الحوادث هكا ديال اللي تيمكنلهم يوقعوا واللي تيوقعوا حقا في وسط الليل. الوغ تيمكن لهم يتسببوا بحال اللي قلنا في ارتفاع ضغط دموي اللي ما عندوش الحل بالادويه. الطبيب تيعطي الدواء الاول والو تيبقى داك ما تيبغيش تهبط لا طونسيون، الدواء الثاني ما تبغيش لا طونسيون تهبط، الدواء الثالث طونسيون والو ما تبغيش تهبط. ملي تيديروا تخطيط النوم تيلقاو بين انه هذاك الشغير تيبدا بنادم عنده فيه داك انقطاع التنفس اللي قلنا شنو قلنا الاكسجين ما تيوصلش للذات. دونك تيبقى هو النوم ديالنا هو راحه، هو النوم ديالنا في الحقيقه ملي تنبغيو ندخلوا لذاك النوم العميق الذات ديالنا كلها تترتاح، القلب ديالنا تيرتاح، الدماغ ديالنا تيرتاح. الا كان الانسان ما تيوصلوش الاكسجين والدماغ ديالنا تيفيقنا تيقول لنا فيق راه الاكسجين ما واصلكش. وملي تنديروا التخطيط ديال النوم تنلقاو بين انه كاينين الناس اللي دماغهم تيفيق حتى ل 40 50 نوبه في الساعه بسبب الشخير. تصور ستادير تتنعس دقيقه المكان ودماغك تيفيق، الا فاق تيفيق ذاتك كلها. دونك ما تتوصلش داك الحاله ديال الراحه اللي الذات تاخذ اللي محتاجه بها في النوم باش تعاود تقاوم لغدا. اذا الشخير ما كيعنيش اننا غرقانين في النعاس، الشخير كيعني باننا راه ما ناعسينش. الشخير ما نعسينش ملي تيكون يعني بهذا الحده هذه تيكون داك تيتقطع النفس تيتقطع. نعم. تما وي ما كاينش النوم، دماغنا ما ناعش، ذاتنا ما نعساش ودماغنا ما نعسينش. نعم. طيب